السلام عليكم الإخوان. المهم اليوم غنحاولوا نطرقوا سميتو واحد الموجول ديال الناس ديال اس ان اللي عندهم اس ان بيولوجي، يعني الدرس ديال البيوسيلولير. كما عارفين بان البيوسيلولير يعني كدوي على لا سيلول هي الخليه. كاينين جوج ديال الانواع ديال الخليه، كاينه الخليه بروكاريوت وكاينه الخليه اوكاريوت. كاينه بروكاريوت واوكاريوت. بالنسبه للبروكاريوت يعني ما كيكونش داك لو ممبران هو الغشاء. داك الغشاء ما كيكونش داير سميتو بالميتوكوندري ولا لاباغي دو غولجي، ولا داكشي اللي كاين لداخل ديال الخليه ما تيكونش داير عليه واحد المومبران. داكشي علاش ما تيكونش فيزيبل، يعني كتكون بروكاريوت. وبالنسبه حنا مهتمين بلي سيلول اوكاريوت، يعني اللي كيكون داير عليهم الغشاء ياك. وهنا غندرسو دابا الداخل ديال هاد لا سيلول، غندرسو اي حاجه كاينه لداخل، وكيفاش شنو هي لي فونكسيون والغول ديالهم وجميع الحوايج على الداخل ديال ديك لا سيلول. يعني ديك سوا الغول ديال الريتيكولوم اندوبلازميك، سوا الغول ديال لاباغي دو غولجي، مناش تتكون، شنو كدير لينا اي حاجه انا نعرفوها من طبيعه الحال. دابا غنبداو بالريتيكولوم اندوبلازميك. الريتيكولوم اندوبلازميك غنبداو ستركتور ديالو. البنيه ديالو عندنا جوج ديال لي ريتيكولوم اندوبلازميك. كاين الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير، وكاين الريتيكولوم اندوبلازميك ليس. غنبداو بالريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير. اي راه تيتقال يا اما الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير ولا غرانيلو، راه بحال سي باغي. غرانولير ولا غرانولو راه بحال. هي الار او جي. ملي كتلقى الار او جي مع تيتعطى كونكوس ام راه سي باغي، يعني الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير. غنقراو دابا شنو باش كيتميز. دابا هاد الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير عنده جوج ديال لي فاس. قلنا بان الريتيكولوم اندوبلازميك اون جينيرال فيه جوج. كاين الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير وكاين الريتيكولوم اندوبلازميك ليس. غرانولير يعني كيكونوا فيه لي غران، هادوك لي غران هما لي روبوزوم. وبالنسبه للريتيكولوم اندوبلازميك ليس هو اللي تيكون رطب، تكون يعني ما تيكونش فيه شي ديغرام، ما تيكون فيه حتى شي حاجه، يعني تيكون رطب، ما تيكونش فيه لي غوبوزوم. دابا هاد الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير غنشوفوا شنو هما لي كاركتير باش كيتميز. المهم اول حاجه هي ان عنده جوج. هاد الداخل ديال هاد الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير كاينين جوج ديال لي فاس. كاينه واحد لا فاس اللي على برا اللي فيها لي غران، كتكون سا فاس اكسترن، كتسمى لا فاس اكسترن. اي طابي دي ريبوزوم. يعني هاد لافاس لي اكسترن اللي تحتاج الريتيكولوم هو هذا. هاد لافاس لي اكسترن فيهم لي ريبوزوم. هاد لافاس لي اكسترن اللي على برا، داكشي علاش غرانولير فيهم هاد لي غرام بحال لي غرام هما لي ريبوزوم. ولافاس انترن تيكون ليس. دابا في الريتيكولوم اندوبلازميك هذا فيه جوج. فيه الريتيكولوم اندوبلازميك ليس وكاين غرانولو. فهاد الداخل ديال هاد غرانولو فيه جوج ديال لي بارتي. اللي لا بارتي اكسترن ديالو كطابي دي روبوزوم اللي كتكون يعني كتكون غرانولو، وهنا كتكون ليس. كيكون ليس داكشي علاش قال لك سا فاس اكسترن ايطابي دي ريبوزوم. يعني هاد لا فاس اكسترن اللي على برا ديال الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولو. اما ليس راه تيبقى ليس في اليديك بالنسبه لجوج ديال لي كوتي، يعني الداخل ولا على برا، على برا ولا على الداخل. وهو واحد الانسومبل دي ساك ابلاتي كومونيك اونتر او. يعني هاد الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولو يعني تيكون دي ساك ابلاتي، تيكون دي ساك هكا. المهم ما عرفتش نرسم مزيان. المهم تيكون دي ساك تيكونوا هكا، يعني دي ساك ابلاتي. يعني لي ساك يعني بحال دوك الجيوب يعني، ولا باللغه العربيه المهم تيكونوا ابلاتي. دي ساك ابلاتي كومونيك اونتر كي يعني كومونيك اونتر يعني كتكون بيناتهم واحد العلاقه. يعني كتمشي شي حاجه من هنا كتمشي شي حاجه، المهم تيكون التواصل بيناتهم كومونيك اونتر قال لك هنا لو ممبران دو الريتيكولوم اون جينيرال، ماشي غير الريتيكولوم غرانولير ولا ليس. الريتيكولوم اندوبلازميك اون جينيرال ا ان ستركتور تريميلير. يعني
فيه 3 ديال لي لام، لا لام، لا لام، لا لام، يعني تيكون تريميلير. بالنسبة للمومبغان ديالو، غير هاد المومبغان هذا، هاد المومبغان اللي داير هنا على برا، كما قلت لكم هاد المومبغان اللي كيكون اونتوريلي، داكشي علاش كيبان لينا هاد الريتيكولوم تيكون تريميلير، تيكون فيه 3 ديال لي لام، بحال لي لام، بحال دوك لي فوي تتكون رقاق. تريميلير اي lieu de synthèse de la protéine. يعني اشنو يعني هاد الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير، يعني كيكون الرول ديالو شنو هو؟ السينثيز ديال لي بروتيين، يعني يتسنتيزيو لينا لي بروتيين. او نيفو ديال اش كيتسنتيزيو لينا لي بروتيين؟ او نيفو ديال هاد لي ريبوزوم، هاد لي ريبوزوم اللي كاينين عندنا هنا، هاد لي غران اللي كاينين الفوق، هما او نيفو ديال هنا كيتسنتيزيو لنا هاد لي ريبوزوم هادو اللي كاينين عندنا هنا، تما كيتسنتيزي لينا لي بروتيين. وكتكون عندنا واحد الدائره عاوتاني اخرى تنوصلوا ليها، كيكون السينثيز ديال لي بروتيين مع كتكون الجليكوزيلاسيون، يعني كتكون واحد الظاهره ديال الالصاق ديال السكريات على هاد لي بروتيين اللي تنتجوا لنا لداخل ديال هاد لي روبوزوم، ولكن تنوصلوا ليها. كما قلنا او lieu دو سينثيز ديال لي بروتيين، يعني كيتنتجوا لنا لي بروتيين او نيفو ديال لي ريبوزوم، اي اون communiquant avec l'enveloppe nucléaire، يعني كيكون واحد الكومونيكاسيون ما بين الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير مع لونفلوب نوكليير، يعني داك الغشاء اللي حتى كتكون عندنا الخليه هي هادي، كيكون عندنا النويو، يعني هذا هو لونفلوب نوكليير، هذا اللي داير بالنويو، هذا بحال المومبغان، بحال داك الغشاء اللي داير لنا النويو، هو هو لونفلوب نوكليير. دابا غنمشيو للريتيكولوم اندوبلازميك ليس. قرينا الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير، يعني عرفنا لي كاركتير ديالو، عرفنا بانه دي ساك اللي كيكونوا ابلاتي، يعني عرفنا بان لا فاز ديالو اكسترن كيكونوا فيها لي ريبوزوم، عرفنا بانه كيدير لينا البروتيوسانتيز، يعني سانتيز البروتيو سانتيز، يعني انتاج ديال لي بروتيين، يعني سانتيز ديال لي بروتيين. عرفنا بانه كيكون اون كومونيكاسيون افيك لونفلوب نوكليير. عرفنا بان الريتيكولوم اون جينيرال كيكون عنده واحد ستركتور تريميلير. عرفنا بانه قلنا كما قلنا تيطابي دي ريبوزوم، او نيفو ديال دوك لي ريبوزوم كيكون السانتيز ديال لي بروتيين. دابا غنشوفوا لي كاركتير ديال الريتيكولوم اندوبلازميك ليس، لحتاش اشنو كيسولك مثلا في الامتحان كيكون قسام كيعطيك مثلا دي كاركتير من الريتيكولوم اندوبلازميك ليس، تيقول لك واش هما كاينين واش كاينين في الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير، تيقول لك اختار مثلا، تيعطيك دي شوا، يعني تيقول لك الريتيكولوم اندوبلازميك ليس ايتي كاركتيريزي باغ، وتيعطيك مثلا لي شوا، فهمتيني، تيعطيك دوك لي شوا وانت اختار. خصك تعرف اشنو هما لي كاركتير ديال الريتيكولوم اندوبلازميك ليس، وشنو هما لي كاركتير ديال الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير. واخا. دابا غنشوفوا لي كاركتير ديال الريتيكولوم اندوبلازميك ليس. permettent la synthèse des lipides et des hormones stéroïdes. يعني اش كيدير لينا هاد الريتيكولوم اندوبلازميك ليس؟ تيدير لنا لا سانتيز، الانتاج ديال لي ليبيد اللي كيكونوا مسؤولين على الدهنيات. دابا لي ليبيد مازال غتقراوهم في لا بروميير بارتي. دابا كاينين هادو هما لي ليبيد كيكون عندنا لداخل ديال، تيكون عندنا حتى لداخل ديال لو مومبران، كنشوفوا دوك لي ليبيد كي دايرين واش. المهم تنعاودوا نطرقوا ليهم. المهم تيدير لنا سانتيز ديال لي ليبيد ولي زورمون ستيرويد. هذا هو الغول ديال الريتيكولوم اندوبلازميك ليس اللي تيكون ليس. هذا هو الغول ديالو، انه تيدير لنا سانتيز ديال لي ليبيد و لي هرمون ستيرويد. الا قال لكم مثلا واش الريتيكولوم اندوبلازميك ليس مثلا كيدير لنا بيرميت ديال لا سانتيز ديال لي بروتيين، فو ماشي لي بروتيين، تيدير هو لي ليبيد و لي هرمون ستيرويد. est un réserve de CA2+، هو واحد الريزيرف ديال CA2+ pour les contractions de la cellule. الا شفتوا هاد السي هكا داير هكا راه لا سيلول كتعني لا سيلول. المهم او تيدير لنا دوتيفيكس détoxification. Détoxification, ça veut dire quoi? Ça veut dire toxique. واحد الحاجة توكسيك كيردها نو توكسيك.
ديتوكسيفيكاسيون يعني لانفيرس ديال توكسيك، يعني واحد الحاجة سامة كيرجعها ما تكونش سامة. هذا هو الغول ديال الريتيكولوم اندوبلازميك ليس. دابا غنطرقوا دابا الغول ديال الريتيكولوم اون جينيرال، الريتيكولوم اندوبلازميك اون جينيرال. غنطرقوا الغول ديالو، اشنو كيدير واشنو هو الغول ديالو. واخا كما قلت لكم دابا البروتيوسانتيز، هاد البروتيوسانتيز فين كتكون عندنا في الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير. الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير فاش كتكون عندنا البروتيوسانتيز اشنو كيوقع لينا؟ كيجي لنا الا ار ان ميساجي ار ان ياك غتكونوا قريتوه في الباك باقيين عاقلين عليه. كاين الا دي ان وكاين الا ار ان ميساجي يعني الرسول تيمشي تيتفيكسا va fixer sur le ribosome كيجي كيتفيكسي لنا على الريبوزوم. عرفتي لي ريبوزوم قلنا لكم فين كاينين عندنا على هاد الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير بالضبط في لافاس اكسترن ديال الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير. هي يعني هذيك البلاصه اللي هما هادو اللي كاينين هنا دوك. علاش قلنا لهم لي غران يعني دوك لي ريبوزوم؟ هاد الاي ان ميساجي كيجي كيتفيكسي لنا على لي ريبوزوم اش من كوتي با لا كوتي 5 بريم لحتاش كيكون عندنا تيكون عندنا داير هكا 5 بريم 3 بريم كيجي لهاد تيتفيكسا من هاد البارتي على الريبوزوم. لو بروتيوسينتيز دون الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير حيتاش راه قلنا البروتيوسينتيز كتكون في الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير كومونسي توجور بار لا سينتيز دان بيبتيد سينيال. باش كتبدا لنا بواحد البيبتيد سينيال، واحد البيبتيد سينيال واحد السين كتبدا لنا بواحد البيبتيد سينيال باش تبدا لنا العمليه ديال البروتيوسينتيز. لو اس ار بي سوفيكسي ياك او كوتي نون تيرمينال دو بي اس كتجي هاد اس ار بي كتفيكسها لنا على الكوتي نون تيرمينال ديال بي اس وكتبلوكي لنا لا سينتيز ديال لي بروتيين. كيفاش كيوقع حتى تيكون السينتيز ديال لي بروتيين؟ كما قلت لكم بان كيجي لا ار ان ميساجي كيفيكسي لنا كيتفيكسا لنا على لي ريبوزوم في لا كوتي 5 بريم و تيكون عندك البروتيي سانتيز ديال هاد لاباغاي دو غولجي على ريتيكولوم اندوبلازميك او دي غرانولير دان تيكومونسي توجور بواحد البيبتيد سينيال ياك هاد البيبتيد سينيال بي اس بيبتيد سينيال. من بعد ملي كتسالي كتجي لنا واحد اس ار بي كتفيكسا لنا على الكوتي نون تيرمينال ديال بي اس ديال داك سميتو تتبلوكي لنا هاد لا سينتيز ديال لي بروتيين. هاكي تيوقع لينا في كيفاش كيتم لا سينتيز ديال لي بروتيين. من بعد غنمشيو للغليكوزيلاسيون يعني هاد لي غول كاع اللي تيوقعوا لنا هاد لي غول اللي كيوقعوا لداخل ديال هاد الريتيكولوم اندوبلازميك اون جينيرال حيتاش كاين البروتيوسانتيز او نيفو ديال الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير. كاين عندنا الغليكوزيلاسيون او نيفو نيت ديال الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير وكاين بيوسانتيز يعني ديال لي ليبيد او نيفو ديال الريتيكولوم اندوبلازميك ليس. غنطرقوا ليهم واخا. دابا الغليكوزيلاسيون قرينا البروتيوسينتيز يعني الانتاج ديال لي بروتيين. دابا غنقراو الغليكوزيلاسيون اللي كتم لينا نيت او نيفو ديال الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير او نيفو ديال لي ريبوزوم. سي تان فيكساسيون بعدا التعريف ديالها هي واحد الفيكساسيون ديال واحد السكر يعني هي كتثبت لينا الفيكساسيون هي التثبيت هي واحد التثبيت ديال واحد لو سكر سور ان بروتيين هي تثبيت واحد السكر على البروتيين. هي قلنا بان الريتيكولوم اندوبلازميك غانولا كينتج لينا لي بروتيين وهاد الجليكوزيلاسيون هي الفيكساسيون ديال واحد السكر تتهز واحد السكر كتلصقوا لنا على داك البروتيين بور دوني ان جليكوبروتيين متعدد السكر. دابا غنمشيو كيفاش كتتم لينا هاد المرحله هادي كما شفنا نيت مع البروتيوسينتيز. دابا غنشوفوا الجليكو كيفاش كتتم لينا هاد الجليكوزيلاسيون. المهم كما قلت المهم كيفاش دابا هاد الجليكوزيلاسيون كيفاش كيتفيكسا لنا هاد السكر على هاد البروتيين
في السيتوبلازم في الداخل ديال لا سيلول وشحال تيبقى لنا. المهم هنا في لاكوتي سيتوبلازميك، يعني في النيفو ديال لاكوتي سيتوبلازميك، السيتوبلازم عارفين السيتوبلازم، تيكون عندنا الفيكساسيون ديال 2 NH و5 مانوز. هادو هما لي سكر، حيتاش كاينين انواع ديال لي سكر تيكون عندنا 2 NH و5 ديال لي مانوز في لاكوتي سيتوبلازميك. هادشي حفاظه خصكم تعرفوا بان في لاكوتي سيتوبلازميك كيكون لي فيكساسيون ديال 2 NH و5 مانوز. وفي لاكوتي لومينال يعني على برا، هادشي في السيتوبلازم هي تتلقاو لا سيلول، مثلا لا سيلول حنا راه كندويو هنا او نيفو ديال الريتيكولوم اندوبلازميك. هنا بحال لا سيلول، هنا كاين السيتوبلازم لداخل داك لداخل هكا كاين السيتوبلازم، عاد كاين النويو هاد السيتوبلازم هذا بحال مثلا في الريتيكولوم اندوبلازميك تلقاوه هكا مثلا ياك. قلنا لكم بانه ديلام هكا، هذا هو السيتوبلازم الداخل ديالو. في هذا السيتوبلازم قلنا بانه كيكون عندنا الفيكساسيون تيتفيكساو لينا 5 ديال ان اج جي و5 ديال لي مانوز، تيتفيكساو لينا على هاد لي سيكر، على هاد البروتين تيتفيكساو لينا 2 ديال ان اج جي و5 ديال لي مانوز. وفي لاكوتي لومينال يعني برا ديال السيتوبلازم ساجي ديال 5 ديال لي مانوز و 3 ديال الجليكوز، يعني هنا 5 ديال لي مانوز و3 ديال الجليكوز. يعني الا جمعنا هادشي مع هادشي غيكون عندنا واحد الريزومي، هي 2 ان اج جي 9 مانوز و 3 جليكوز. هذا هو الريزومي اللي كاين. ولكن كتكون عندنا واحد الظاهره، جليكوز ترانسفيراز فون فيكسي. هاد الجليكوز ترانسفيراز غيفيكسي لنا واحد هاد لا سيري هادي على واحد البروتين افيك لو بيرد ديال واحد المانوز و 3 ديال الجليكوز. يعني غيكون عندنا واحد الضياع ديال واحد المانوز و 3 ديال الجليكوز من هاد لاشين كاع كامل اللي كاين عندنا. يعني شحال غيبقى لنا في الريزومي؟ غتبقى لنا 2 ان اج جي و 8 ديال لي مانوز. يعني غتعقلوا بان في الاول في الكوتي سيتوبلازميك مثلا في الريتيكولوم اندوبلازميك في لاكوتي سيتوبلازميك شحال غيتفيكس لنا؟ غتقول لي بانهم 2 ان اج جي و5 ديال لي مانوز. في لاكوتي لومينال يعني ليكسترن، يعني ماشي في السيتوبلازم، غتقول لي 4 ديال لي مانوز و 3 ديال لي جليكوز. غيقول لك مثلا قبل ما يوقع لينا الفيكساسيون، قبل ما يوقع لينا هاد الفيكساسيون ديال هاد الجليكوز ترانسفيراز على سميتو على لاشين، شحال غتكون عندنا؟ تقول لي بانه 2 ان اج تجمع هادي مع هادي 2 ان اج جي 9 مانوز 3 جليكوز. يعني غيقول لك شحال غيعطيني الريتيكولوم اندوبلازميك من لي سكر. غتقول لي الريزومي هو 2 ان اج جي و 8 ديال لي مانوز. هذا هو الجواب. و لا سويت راه غنحطها في الفيديو، في فيديو الاخر لحتاش هذا كبير، نعاود نحطها في الفيديو الاخر هذا. المهم لحتاش باقي لنا البيوسانتيز ديال لي ليبيد او نيفو ديال الريتيكولوم اندوبلازميك ليس. دابا راه درنا في ديال سميتو ديال الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير. دابا الفيديو الاخر غنحاول ندير لا سويت.